These are heavy. I don't know if that's enough for both of us. روتا كارلوفنا، بتحبي تشاركيني؟ ايه يا ريت ما رح اقول لا ابنه. مرحبا. هاي تشرب؟ No thanks. I've got some beer. Cheers. قديش ضليتي ناقعتيها؟ ليلة كاملة. مع الخلمو؟ غريغوري فلاديميروفيتش، هي مو أول مرة بعمل أكل. هيك كنا نعمل لحمة الشوي لما كنا عايشين بلاتيفيا. بس مو كأنه لازم نقوي النار لحتى يحمروا منيح. خلص اتركهم، بالأخير بقوي النار تحتهم ليتحمروا. شوفي شلون بينشك السيخ. اطلعي هيك بهالشكل وخلص. اعطيني اللحمة وأنا رح جهز السياخ. أنت ليش بتضل هيك؟ دائما متسرع وبتاخد كل شي بطريقك. يعني حتى هون أنت بدك تاخد مكاني بسهولة وعم تتآمر علي. روتا كارلوفنا، لا تشغل حالك فيني. الو اليوشا، ليش تأخرت لرديت؟ كل شي منيح عندك؟ الامور كتير منيحه، بس غفيت شوي بعد الاكل. أكلت؟ ايه طبعا، واخدت الدواء كمان مثل ما اتفقنا. شو كيف الوضع منيح؟ ايه منيح ممتاز. أنا مو مطولة كتير هون. شو هالحكي هاد؟ حاج تتعاملي معي مثل وكأني ولد معاق. بعدين شو بده يصير لي هون؟ يلا خليكي مع الامريكان هلا. لا تنسي تجيبي لي مشاوي معك. ايه ماشي، يلا بشوفك المساء. ايه اتفقنا. Come on, baby, baby. Shake it for me, baby. Come on, baby. Shake it for me, baby. Shake it, you know how. برافو، الغنية حلوة. Show guitars. بدكم تتبادلوا؟ اوه One day I'll figure out what that seventh string is for. جيتار روسي. Leo, maybe it's time for a Russian song? Traditional? ليونيد، صار دورك تورجينا موهبتك. ليونيد، أنت بتغني حلو. هاي الغنية لإلك. Я встретил вас, и все былое в отжившем сердце ожило. Я вспомнил время золотое, и сердцу стало так легко. Я вспомнил время золотое, и сердцу стало
هاي الغنية كانت غنية أبي المفضلة. معقول؟ ووين ممكن يكون سمعها؟ هون، لأن إحنا عشنا بموسكو 2 من بعد الحرب. Очарование и та ж в душе моей любовь. نصيحة لا تروح. ما فهمت. ليون، مانك ملاحظ على حالك انك عم تزيدها مع البنت؟ احتمال الضيفة الأجنبية ما تفهمك صح. شكلك معجب فيها مو هيك؟ بس ما رح يطلع لك. الظاهر وانت كمان. بتشارك؟ شارط؟ شو شكلك نسيان؟ نسيت انه في بيناتنا شرط ما تطلع مع اي بنت غير تمارا؟ اعتبر اني خسرت. شو كان الشرط؟ ذكرني. شو بدي اعمل اندريود؟ رح اخذ وقتي وفكر بشو بدي عاقبك. تعال شوف. يلا سقفوله. أبي شيوعي من سنة 23. كان يحلم بالثورة العالمية ويسمع أغانيكم، حتى أنه علمني اللغة الروسية بمؤلفات جوركي. بعدين عدمتوه للأسف بسنة 56 لما دخلت الدبابات السوفيتية على بودابست. يعني بكل بساطة أنتوا عدمتوا حدا بس لأنه كان عنده تصوراته الخاصة عن السعادة لشعبي. ماريكا اسمحي لي. هذا اللي صار من 4 سنين تقريباً. أنتوا هجمتوا وقوصتوا على عائلتي وعلى رفقاتي، وهلأ أنا مترجمة بوزارة الدفاع وعم بشرب معكم نبيت. بس لعلمك الوضع بوقتها ما كان بهالسهولة اللي متخيلتيها. بسنة 56 كنا مضطرين نسيطر على المنطقة منشان ما يصير في ضحايا أكتر وتعلق أكتر. إيه، لما تقطع خشب بتطير الطيور، مو هيك المثل؟ بتطير العيدان قصدك؟ تعرف شو؟ رح يجي يوم من الأيام وتكون أنت العيدان. أنا بدي إياك تفكر منيح، شو رح تحس بنتك لما جماعتك هن نفسهم اللي بيقتلوك. ممكن أخذ من وقتك شوي؟ خير، شو في صاير معك شي مشكلة؟ لا، بس بصراحة في عندي سؤال. شو هو؟ عندي رفيق عم يسأل كان على موضوع بخصوص أركادي روق شوي. ايه هو عالم وضروري كتير يروح على مؤتمر بحدد له مصيره بالمستقبل. بس الفيزا تأخرت شوي وطلب مني لو بقدر أعرف إذا كان ممكن ينضم لوفد تجاري أو إذا بنقدر نحن نسرع فيزا المغادرة. بتعرفي مين لازم أسأل بهالحالة حتى فيده؟ بهالخصوص ما فيك تروح وتسأل حدا بنوب، ممنوع. ما فيك تتوجه أبداً ولا لعند حدا. برأيي الأحسن تركز على شغلك. طيب شكراً، من بعد إذنك. إذنك معك. لو سمحتي بدي إياكي توصيني بمطعم جورافلي. ألو؟ إيليا، الشغلة ما بتزبط، ليك خلينا نلتقي بنفس المكان بعد ساعة من هلأ مشان رجع لك كل المصاري. أنا ما فيني أتورط بمثل هيك شغلة مؤذية. ترجع المصاري؟ إيه، بدي رجعهم. حضرتك عم تقول بدك ترجع المصاري اللي أخذتها مني مشان تسفر واحد لبرات البلد؟ فاضي شوي؟ أهلاً. في شي مهم؟ كل أمورنا مهمة. في لقاء للدبلوماسيين بمقر الخارجية الريفي. مين في من القسم الأول؟ ما في حدا. اللي راحوا لهنيك موظفين صغار. بس حسب معلوماتنا في معهم مسؤول تجنيد من المخابرات المركزية. أصلاً كان غريب لو ما كان موجود هنيك. معناها مسيطرين على الأمور.
ايه اكيد مانن لحالهم. ممتاز، بالإذن لكان. سفيتلانا الغي كل المواعيد اليوم. جا جا زا زا را را اللي بعدها جزر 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 جزرة شو صعبة جزرة. يلا عيدها مرة ثانية. ماريكا جزرة كان بدي طلع. ايه ماشي بشوفك. يسعد لي مساك. شو بدك تشرب؟ بشرب ليمون. لا، شاي. بدي شاي بالليمون. أي شيء فيه ليمون. تكرم عينك. بس أنا ما طلبت مشروب. هذا ضيافة من عنا. نحن هون ما بنقدم بس الشاي بالليمون. هاد بيساعدك أكتر. ممكن أقعد؟ رغم أني بظن وين ما أنا بروح رح كون عم ضايقك. تفضل ارتاح. شكراً. بتدخن؟ أنا ما بدخن. بس أعطيني نفخ وحدة. تفضل. أنا ولا مرة بحياتي غلطت. شلون بغلط هيك؟ يمكن الأحسن إني استقيل. مو لازم إني ضل. بس وين بدي روح هلأ؟ مين بده مختص بالصيني؟ اهدى شوي وما تكون متسرع، وبالآخر كل شيء له حل. بعرف حظي منيح. خلص هي النهاية. ما رح يقلعوني، رح يحطوني بالسجن. كان عندي فرصة بالخارجية. ما كنت أحلم بهيك شي حتى. أكيد أنتي فهمانة شو قصدي، ما؟ شراب. أوه. والصيني صعب كتير. 5 نغمات عندهم. عن جد؟ إيشو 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 إيشو. شكراً على المكنسة. هي إكليل. إكليل. ايه إكليل إكليل. كورنيف، في معك قداحة؟ الظاهر أنت جنيت على الآخر. ما عم تستوعب إنه هي التصرفات ممكن توقعك بمشاكل؟ مين؟ رجعت لنفس القصة. موراتوف عن جد مللتني. فهم شو عم قول؟ ما بتعرف شو هي عقوبة العلاقة بأجنبية؟ حاسدني ما؟ مرتك حاكمتك بالبيت، لهيك قررت تتحكم فيني. كورنيف شو بك؟ شو؟ شباب، إذا في موضوع خاص فأنا رح أترككم وروح. لا ماريكا، ما في هيك شيء أبداً، عادي. قولي لي شو رأيك ماريكا؟ كورنيف بيقدر يقطع هالبحيرة سباحة؟
ليش هو بيعرف يسبح؟ ايه أنا بحار. طالما بحار ورجينا مهارتك. مراتوف شبك. شو مفكرني ما عندي شيء؟ في بيننا شرط فنزل على المي. نحن تشارطنا على طلب. وهذا هو طلب ينزل لشوف. شرط؟ ايه أنا وليونيد. أنا وأندريه تشارطنا إني مستحيل حب أي حدا بنوب، وبسببك أنت خسرت هذا الشرط، وهلأ أنا لازم نفذ هذا الطلب. أنا قبلانة. ايه ماشي. Hey everybody, come here. Leo is about to swim across this line. What? Is that a Russian thing? Kind of. He's apparently lost a bit. ما حدا بده ينزل معي؟ Gentlemen, please don't. This is unbecoming. Mary, stop encouraging them. What? مراتوف ما بدها؟ شكرا، مفضل اتفرج من هون. واضح انك مو قدها. Hey, what the hell? I'll go in here. Come on. Mary, you are out of control. We will talk about this back in D.C. I don't care. Come on, come on. All right, Leo, you ready? There we go. 1, 2, 3. Go, go, go! بصراحة المشاوي طلعوا طيبين كتير. آسفة لأني قلت لك متسرح. ما أنا مشكلة. مانك الوحيدة اللي وصفتيني بهذا الوصف اليوم. عن جد؟ ومين في غيري؟ الآنسة ماريكا تشوي مسكت السلم بالعرض بخصوص هنغاريا. هيك لكان. بصراحة كنت متخيلة إنك عم تحاول تكون لطيف معه. لطيف؟ هي واللي مثلها عم يحاولوا يتهمونا إنه نحن اللي سلبنا منهم حريتهم. بس الواقع غير هيك، لأنه شوية طلاب قوموا كل الشعب وما كان في عنا حل تاني بوقتها غير إنه نسكتهم كرمال مستقبل هنغاريا. غريغوري، هلأ ليك نحن كل عمرنا عم نحاول إنه نخلي هذا العالم يكون بأحسن حال. بس في سؤال بيخطر على بالي، يا ترى أنت شي مرة قدرت تخلي حدا مبسوط ومرتاح؟ مثل ما بتعرفي إنه مرتي ماتت، وبعرف إنه أنا ماني الأب المثالي، بس عن جد عم حاول أعمل كل شي بقدر عليه بس لتعيش بنتي بأمان وببلد كويس. يعني أنت برأيك هذا الشي هو كافي لتكبر بنتك وتكون مبسوطة؟ هلأ الحكي سهل كتير بالنسبة لك. يا ترى لأني عبارة عن أجنبية؟ ولا لأنه أنا ما عندي أولاد؟ إيه، وبعتذر منك. إيه؟ بأضبارتي مانو مكتوب عن هذا الشي. شو اللي مو مكتوب؟ كان في عندك بأمريكا يعني؟ ولهلا صبي صار عمره 18 سنة، بس هو ضل هنيك مع أهلي، هن بيحبوا، هو كتير منيح، بس بحياتي ما رح شوفه ولا بأي شكل من الأشكال رح تزبط. روتا كارلوفنا هن خبروه إني ميتة. أنا آسف، ما كنت بعرف إنه وضعك هيك. أنا قريت أخبارتك، كنتي رح تكوني الحدا الثاني بنيويورك بالحزب الشيوعي السري لو وقتها، يعني بال 53 ما طلعوكي من أمريكا. بس بتعرفي أنتي أخذتي قرار، وقرار صح. هو صعب بس صح. أنا لو كنت مكانك كنت عملت نفس الشيء. قديش صعب؟ اللي مثلنا ما بيقدر يعيش مثل الناس الطبيعيين.
ساعدونا ساعدونا، في واحد عم يغرق. أنا واحد غبي. أمي رح تمرض من هالخبر، وهذا غير إنه أخي اليوفا ما رح يقدر يروح على الجامعة. أهلي أكيد رح يكرهوني. روق أركاش روق، مكبر الموضوع كتير. هنن أهلك وهنن بالآخر بيحبوك، صدقني هنن بيحبوك. بيحبوني بس أنا خذلتهم، وهلأ خلص مو طالع بإيدي أعمل أي شيء. قوم معي، قوم وساعدني بترتيب العلب بالمخزن. شو عم يصير عندكم؟ كورنييف والامريكي نزلوا يسبحوا شكلهم غرقوا. كورنييف بدهم مساعدة. يا شباب كورنييف. ليون شو وضعه؟ ما عم يتنفس. خفت ما هيك؟ البجعة بتسلم عليك. خفت عليك كثير يا كورنييف. ليكو من اجا. مساء الخير. اهلا وسهلا. شو يا رفاق؟ شكرا. طويل بالمي. نحن اليوم مين عم نكرم هون؟ عنا هالبطل بيستاهل. عن جد؟ كورنييف، شعرك مي شو سبحت؟ الشباب تشارطوا مين بيسبح أحسن. ورجلي الامريكي تشنجت، وطبعا كورنييف هو اللي انقذه. انت اللي انقذه. ايه انت بطل، وهذا البطيخ للابطال. تفضلي. انت بتعرف انه ليونيد هي تاني مرة بحياته بيتشجع وبينقذ حدا من الغرق؟ صح. روتا كارلوفنا، ممكن تترجمي لهم؟ انه هو خدم بالبحرية، ووقت اللي كان موجود بكوبا انقذ حياة بنت هونيك، ومشان هيك هن عطوه ميدالية. Not just any girl. The only daughter of a progressive Cuban judge, you know? This incident has greatly improved Soviet-Cuban relations. Николай Черных, our colleague. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you guys. John, it's a pleasure. أعطيني جواز سفره. تفضلي. الموضوع صار عندي. باي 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 يا رفاق. روتا كارلوفنا، عدي قدام، مو مشكلة. أنا بقعد على رجلين كورنييف. شكرا يا رفيق. مفهوم. لكن تصبحوا على خير. وانت بخير. مع السلامة. تنطريني شوي، خلص شغلي ورح وصلك. لا آسفة مستعجلة. أنا بسوق بسرعة. بيكوف لحاله بالبيت. وين بده يروح يعني؟ ايه ممتاز، انقذه وهذا منيح. عموما هلا بدي تقولي لي مين ضل من الاجانب لحاله؟ الكل كانوا مع بعض. كلهم مع بعضهم؟ ايه تقريبا. ناتاليا سيمينيوك الموظفة هي رقصت مع هداك الأمريكي السمين.
أما المسؤول عن الكل أندري موراتوف هذا راح تمشى شوي هو ورئيسة الوفد تبعهم حوالين المكان وحكوا شوي. جماعتنا كانوا رح يعلقوا موراتوف وهداك الثاني البحار اللي بيحكي كتير واللي بيغني كمان كورنييف. هذا الشيء صار وقت تحرش ماريكا تشوري سمرة اللي كانت معهم ام البنطلون. ايه وبعدين هن راحوا سبحوا سوا بالبحيرة وحضرتكم بتعرفوا الباقي. ماشي. طيب سمعتوا عن شو عم يحكوا؟ بصراحة ما كان في تحريض على الفتنة ونحن ما بنعرف لغات أجنبية. هذا كل شيء؟ لسه في شغلة. يا ترى أنت بتعرف إنه رئيس القسم تبعك ونائبته في بيناتهم علاقة؟ بيريكوف؟ إيه والليتوانية روتا بلاومنة. ايه؟ شكراً كتير لإلك. هالورود عن جد حلوين. أنا آسف كلافا، سامحيني. أنا سامحك؟ ما فهمت أنا على شو لازم إني سامحك؟ يعني أنت مانك مثل الباقيين أبداً. لا، في شغلات أنت ما بتعرفيها عني. وشو يعني؟ بكفي إني بعرف إنك أطيب واحد. كلافا ليكي، أنا زبطت الأمور وصار معي مصاري، فينا نستأجر غرفة. أنا اللي بقصده أنت بتقبلي تتزوجيني؟ كيف لا كلافا؟ انت شو عم تقولي؟ هو دبلوماسي. امتى رح تجي لك هيك فرصة مرة تانية؟ انت بحق لك تعيشي كم يوم مبسوطة ومرتاحة. ما فيني، أنا ما فيني أتصرف معه بهالطريقة. حاجة هبل وجنان. ايه هو ما بيعرف كل شي عنك، بس شو يعني؟ انت بتحبيه؟ أكيد بحبه، لهيك ما رح أقدر أتزوجه.
أليوش؟